السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هيا أسرع أسرع، سوف يسبقوننا. من تقصد أيها الدب؟ من هم الذين سوف يسبقوننا؟ بالمناسبة أنا لم أعرف اسمك بعد. دينار، اسمي دينار. وأنت؟ اسمي نورة. لم تسرع هكذا؟ ولماذا تستعجل هذا الدب الصغير؟ هذا ولدي الصغير ديسم. دب اسمه دينار، وهذا ولده الصغير ديسم. د د د. وأين تذهبان يا ترى؟ نحن نحاول الوصول إلى الكنز قبل القندس والفهد. القندس والفهد؟ آها، ألا أدلك على طريقة أفضل في الوصول للكنز؟ ليتك تفعلين، فإن ديسم بطيء للغاية، وأخشى أن يؤخرني ويسبقنا الآخرون إليه. إذن اتبعاني. سوف نكتب أولاً كلمات فيها حرف الدال. دا، دراجة. دا، دلو. دي، ديك. دو، دب. وأيضا حديد، يد. جميل. وماذا أيضا أيها الدب دينار؟ دودة، فهد، قندس. والآن عليك أن تكتب حرف دال على هذه اللوحة. دراجة، دلو، ديك، دب. حديد، يد. دودة، فهد، قندس. أين الكنز؟ سنحتاج إلى صديق جديد يساعدنا في الوصول للكنز. كيفية كتابة حرف الدال. نكتب حرف الدال بهذه الطريقة: خط مائل ثم خط منحني. هيا نحاول مرة ثانية: خط مائل ثم خط منحني. هيا نحاول مرة أخيرة: خط مائل ثم خط منحني. كتابة حرف الدال بالحركات. نكتب حرف الدال، نضع فوقه فتحة ونقول دا. نكتب حرف الدال، نضع فوقه ضمة ونقول دو. نكتب حرف الدال، نضع تحته كسرة ونقول دي. لنحاول مرة ثانية. نكتب حرف الدال، نضع فوقه فتحة ونقول دا. نكتب حرف الدال، نضع فوقه ضمة ونقول دو. نكتب حرف الدال، نضع تحته كسرة ونقول دي. دان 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 دان، فلنقرأ في كل مكان. للغة العربية نشدو ونغني أحلى الألحان. هيا نقرأ بالعربية والكل حروف ذهبية. حرفا نقرأ حرفا نكتب ونلون حرفا فنان. دان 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 فلنقرأ في كل مكان. للغة العربية نشدو ونغني أحلى الألحان. الدال مع الفتحة دا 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 دا. الدال مع الضمة دو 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 دو. الدال مع الكسرة دي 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 دي. والدال مع الساكن ده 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 ده. الدال المفتوحة دجاجة دا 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 دجاجة. الدال المضمومة دمية دو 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 دمية. الدال المكسورة درهم دي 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 درهم. الدال الساكنة جدي